أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إن الله
ما شاء الله. اللهم زد فزد. سبحان الله. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. الله ما شاء الله. आपकी दाद चाहिए कारी साहब को. सुभान अल्लाह की आवाज़ है. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. سبحان الله. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. والله أعلم بما وضعت الله. وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. سبحان الله. ما شاء الله. दाद देनी चाहिए कारी साहब को. सुभान अल्लाह. कमाल. अहसनत या शेख. اللهم زد فزد. وإني سميتها
مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ما شاء الله تبارك الله. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. ما شاء الله. رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى سبحان الله. ما شاء الله تبارك الله. أحسنت وأجملت ما شاء الله. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. أفرحت القلوب زينت الصدور. اللهم زد فزد. بارك الله في صوتك. وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم. الله. وكفلها زكريا كلما
هو من عند الله. ما شاء الله سبحان الله تبارك الله شيخنا الكريم، طال الله عمرك، أضحك الله سنك، بارك الله فيك. قالت هو من عند الله. الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. سبحان الله सुभान अल्लाह की दावत देनी चाहिए। ऐसे लग रहा है जैसे कुरान अभी उतर है, लेकिन हमारे दिलों पे खामोशी है। अल्लाहु अकबर। सुभान अल्लाह। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब्बिह इस्म रब्बिकल अअला। सुभान अल्लाह मा शा अल्लाह मा शा अल्लाह। الذي خلق فسوى الله. والذي قدر فهدى الله ما شاء الله. والذي أخرج المرعى الله. فجعله غثاء أحوى. الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. شيخنا الكريم أعزك الله بالقرآن في الدنيا والآخرة، أعزك الله، بارك الله فيك. إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله ما شاء الله. ونيسرك لليسرى. الله. فذكر إن نفعت الذكرى. ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. سبحان الله.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى ما شاء الله. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا الله. والآخرة خير وأبقى. سبحان الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. بارك الله فيك. بل تؤثرون الحياة الدنيا سبحان الله. والآخرة خير وأبقى. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف